مباراة المنتخب المغربي مع سلطنة عمان، دارها حمد الله. اش هذاك الشيء السي حمد الله؟ اش هذاك الشيء؟ اش هذاك الشيء؟ وعاد المخرج كيعاود داكشي بالعرض البطيء، عرفتي راه تقول كتفرج في شي فيلم ديال الاكشن، عطاها ليه هنا. فراسكم بان منتخب سلطنة عمان لعب 21 مباراة، ربح فيها مباراة وحدة في هاد كأس العرب. واخا تقول لي لعبنا ب10، لا واخا نلعبوا ب10، منتخب راه كتشوفو كيشد كرة كتمشي ليه. هو في الاول دار واحد الحركة اللي خايبة، المدرب لعب على خاصو ياخد شي ورقة، خاصو ياخد شي كارطة وكفرو ويخرجوا شي لاعب، ونجح. شكون اللي حقق ليه الحلم ديالو؟ حمد الله. دابا احنا خارجين تعادل 0-0، السعودية تقدر تغلب جزر القمر، حيت جزر القمر اللي شفتو مع المنتخب المغربي ماشي هو اللي غادي يلعب مع السعودية. وعقلوا فين قلتها لكم، غادي تشوفوا مباراة قوية، يقدروا يديروا مفاجأة. ولكن دابا حنا ولينا دابا كنتسناو المباراة اللي جاية مع السعودية، والمباراة اللي جاية مع السعودية صعيبة. الحمد لله خربق لينا كاع الحسابات. نتلاقاو في فيديو جاي، تهلاو.